هذه الطريق هذه تدينا لبلقايد. صاي فتنا كريشتل، فتنا ال port، دروك طريق بلقايد غادي نفوتو على la plage عين فراني. دوك نشوفو انا صافي كيما قال هذاك شاب مامي، ça fait des années كي كنت صغير هبطت لها. دوك نوريكم كاين ثاني كان restaurant بصح مازال هنا عنده. Le chalet. Le chalet هذاك عنده. عندها نظرة شابة. Magnifique. ما باش ما نقول لكم دخلت له، ما دخلتلاش، شفت les vidéos تاعه، ما نقدرش نقول لكم دخلت له ولا. عنده نظرة شابة واحد قد واحد خطرة في بوسمان. و normalement راه يدير في ال restaurant الزاوج تاعه حداه. عنده نظرة شابة. شابة. تضرب فيها الحوت. وراو لي اسمع عليك تعطيك، وراو لي واحد اخر في كريش تاع في ال port، كاين restaurant تحته direct مع الشط، direct مع ال rocher. في كريشتل. في كريشتل واه هذا اسمه والله ما نكذبش عليك يسموه. بلادنا شابة. ما شاء الله bien sûr. والله بلادنا شابة. احنا كاين ناس ما عندهمش الثقافة تاع يعاون الاقتصاد تاع بلاده. كي تشري شي local، انا انسان انا نشري صوالح local. مش تاع بلادنا. نعاون انا كاين صوالح ما نقولكش ولا كاع local، mais كي تشري حاجة تعرف باللي وتكون مليحة. كاين صح تاع بلادنا ومليحه. نقولوا نروحوا زعما مثال papier essuie-tout. غادي تشري تاع l'Europe ولا تشري تاع الجزائر، ما كاينش différence بيناتهم. Je préfère نشري تاع الجزائر، راك تعاون déjà، راك تعاون واحد عنده بالك مؤسسة صغيرة تشري عليه. كاين شي صوالح ما غاديش نقول لكم كاع صوالح شروهم local، بصح كاين صوالح تقد تشريهم local. C'est vrai نيشان. خمم بهذا ال principe. هذا ال principe تعاون، شوف تعاون الاقتصاد. تعاون بلادك. تعاون بلادك، يقول لك نعاون بلادي، لا فيها هو عاون واحد من ولد بلادك شري عليه. تكون تمشي برا تلقى هذوك مساكين اللي يبيعوا على برا، حب شري عليهم تعاونهم، هذاك هو مصروفهم هذوك. ها ولا le chalet، ها ولا راه يبني في restaurant، ها ولا اللي حداه. صاي ها ولا لا restaurant شباب. هو الاول هذا الزوج، ها صاي بنت راه وكمل، ها ولا الزوج. الله يبارك ما شاء الله. هذا جديد. هذا جديد. عاون تاع عاون هادو تاع برا شرو عليهم. اللي فما اللي تلقاه يبيع مطلوع، حط كروسه يبيع، اشري عليه. صغابه صغابه. وحنا كبرنا صغابه. Des fois يكون عندي انا خصوصا نشري وندير في ال congélateur ومن ناخذ. واحد كيما هنايا على la droite كي تهودو كاين salle des fêtes اسمها Le Petit Port. منا هنايا هاد التهويده كاين salle des fêtes ثاني شابه هنايا Le Petit Port، عندها تيراسه ثاني. توشي وش الحشيش هكا تخرج في salle des fêtes شابه ثاني. عاون كيما نتوما تقولوا الزغابه عاونوه. حتى كيما قال لك ولا شغال امين، كبرنا زواليه. كنا نهضروا الساعة. والله على كنا نهضروا عليها. كتكون مساكين و تحت ال zéro تعرف بزاف صوالح. بارك الله فيك. نيشان. ها ولا عين فراني هنايا، التهويده تاع الشاطئ عين فراني هاي تاعها هنا. راني في شحال ما هودتهاش، غادي نسيي نهود. كاين الغاسول، كاين الغاسول. واش عارف تقول الغاسول؟ يغسلوا به تاع بكري هذاك تاع حمامي الطين هكا. ونيشان كي وين ردني وين رديتني كانت جداتي الله يرحمها ويوسع عليها كانت تغسل به حسرة الوقت الزين. لا هو جرى منه. الان بالعين، عام بالعين. مش عارف. نمشي نشوف la police بالعين. لا les gendarmes بالعين. بالعين عم بالعين الطريق، بغينا نفيلمكم شوية راه بالعين الطريق. مانيش عارف اش كاين علاه بلعوها. كنا نهضروا على الغاسول. الغاسول كاين واحد البيت. بيت فيها عين حامية. عين حامية هنا. ايوا يديروا ذاك الغاسول، يديروا ما في شعرهم. كي الناس يهودوا البحر يطلقوا شغل في ال corps تاعهم هكا ويغسلوا بالله ويطلعوا يدوشوا في هذيك العين. يقلع لهم هذوك اللي فيهم الريماتيزم. ايوا يعطيك الصحة. هو même من la peau. الله يعطيك الصحة. الناس بكري على بالكم كانوا غير بالصوالح simples و naturel وكانوا يداووا رواحهم. كي هود كنت هود كنت صغير ما كانش كاينه طريق، هذه طريق يا ربي 3 سنين 4 سنين اللي كانت كاع piste هذه. هذه كانت piste، هذه ما كانوش يهودوا منها، كانوا يروحوا على قديل. قديل، ومن جينا كيما من جينا. ومن هودنا ساعه. كي تروح تقول راني رايح كريشتل، يقول لك لا، ما تهودش من على بالكايد، هود على قديل. غادي نخرجوا عند اوتيل المغرب العربي، وين راح هذاك اللي يبيع الشوا؟ مارطو. مارطو هذا بيع غير الشوا هذا؟ يبيع غير الشوا، mais كان نهضروا نيشان اللي كان في مسركين كان غايه، كي دخل وهران خسر. باش تبدل في كلشي، في ال prix، في ما جات في ال prix، la qualité، في la qualité، في ال prix، في المعامله. كي كان يخدم ما كان حانوت صغير، كان هو مقابل. وكيما نيشان. كبرت الخدام هذاك، واحد تجيب خدام ما يعرفش هذيك، ما يعرفش يضيع لك، يضيع client شهيه. زاد الخطرة ثاني اللي عرفت بلي خرج على الاطار، زاد دخل الحوت معاه. انت spécialité لحم boucher. اقعد في ال domaine تاعك. ما دخلش الحوت. تولي commercial، تولي غير تخلط. هو بغا touche à tout. ايوا، وصاحبي كلا عنده اشكالي، قال لي حنا نقارعوا، قال لي les clients يقارعوا والخدامه ريحين. بصح هو كي كان يخدم في مسركين كان مقابل صوالحه، ها واحد كيكون مقابل صوالحه. ما شاء الله. انا كنت عنده في مسركين، كاري عنده، راه كاري في l'hôtel هذا المغرب العربي. كانت une salle des fêtes، ما ولاش يكروها، كراها هو داها restaurant. L'hôtel كنفوتو عليه. شابه النظرة تحت. شابه نظره bleu gauloise. La piscine تاع la piscine هذيك. خويا، على بالك كاين بزاف تاع الناس ما يعرفوش côté هذا اللي من جهة كريشتل. والله ما تقول لك كاين بحر وبلكان، كاين العشية معمره هنا. دوك نوريك هنايا العشية ما كاينش وين تقاري هنايا. واش soleil. واه، هنايا ما كانوش هنا ولا واو. Ces derniers temps كيما نقولوا. راح حوس بكم امين اليوم. مرحبا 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 لي. وراه جايب بالعباس. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، والله جيت. يدير دوره فيه بالعباس. جي خضر عند واحد يبيع القش تما، شفت عنده سلوى كسمهور ال page تاعو، الانسان ناس ملاح، هذا كبير هكا. نسيت كيسموه. ايوا طريق يبيعوا القش فيها. طريق l'Arctique. انا عرفت تاع الرجال، يبيعوا قش تاع الرجال، يبيعوا تاع الرجال. تعطاها. والله ما اسمه هرب لي. كي تجي هاد الخطرة روح. والله الناس ملاح، الناس ملاح، يخرج في فيسبوك. شتا جاي يعيط لك، قلت له وين عطوني الحانوت تاعو، جيت عندك. ارواح. ولا اوتيل المغرب العربي. ولا اوتيل. وهنا يريحوا بزاف الشيء، انا كلشي تصور يريحوا هنا بزاف. النظرة شابة هنا. هنايا كاين واحد يبيع لاتاي هنا، اوتيل المغرب هنا، دخلت على الاوتيل منا، وهذا بحال الهش وها رشيد. هذا هو، هنا هو. مارطو تماك. هذا اوتيل عنده نظرة شابة على كاين في piscine هذه، كاين اللي بغى يجي غير la piscine، ما تجيش l'hôtel. شحال الليلة هنا يكون امين؟ الليلة كانت 9000 ولا 12000 دينار هكا، ما بين 9000 حتى 12000. La piscine كانت 2000 دينار par personne normal. La rentrée. عشية ماشي صباح، يخدم غير من الزوج. انا في بلقايد، انا في الدوار تاع بلقايد، دوار بلقايد. كاين بلقايد، كاين دوار بعد بلقايد، بلقايد ومن بعد كاين كلاستير، كلاستير عقيد. تاع ميلينيوم بيلفي عقيد هذه.